مساء الخير عليكم، مرحبا بكم حبيباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة ان شاء الله. فيديو تاع اليوم spécial العرايس، spécial التصديره الجزائرية بالبلوزه الوهرانيه، موديلات شابه بزاف، الموديلات بلوزة الوهرانيه moderne، موديلات 2020، spécial العرايس، spécial تصديره، ان شاء الله تنال اعجابكم. حبيباتي اذا عجبتكم la vidéo تاع اليوم نتمنى تدعموا القناة بالاشتراك وب les j'aime et les commentaires، وما تنسوش تضغطوا على زر الجرس هكذا باش تتواصلوا بجميع فيديوهات القناة. اذا كما راكم تشوفوا موديلات تاع اليوم موديلات شابه بزاف، موديلات انيقه، موديلات كلها في القمه، ان شاء الله تنال اعجابكم. كما هذا الموديل، موديل يهبل، هذه عروسه وهرانيه ما شاء الله عليها، موديل style. وهذه تحفة، موديل هايل. كامل العرايس الجزائريات يحبوا ينوعوا في التصديره ديالهم، يصدروا بال kabyle مع البلوزة الوهرانيه مع الكراكو مع القفطان، يعني ازياء جزائرية جميلة جدا، ان شاء الله تنال اعجابكم. هذا من تراثنا العريق. وهذه بالقطيفه، وهذا الموديل كذلك موديل يهبل. وهذا الموديل كذلك موديل شباب، موديل simple، و la couleur تاع القماش شابه بزاف كيما راكم تشوفوا، و les motifs شابين بزاف بالعقاش، ان شاء الله ينال اعجابكم. وهذه قندوره في القمه، هذه عروسه ما شاء الله عليها. هذا قماش simple، وهذا قماش ساري الهندي. هذه الجبة شابه بزاف، البلوزة شابه بزاف، ان شاء الله تنال اعجابكم. اذا حبيباتي وصلنا لاخر فيديو، نتمنى موديلات تاع اليوم تنال اعجابكم، نتمنى تدعموا القناة بالاشتراك وب les j'aime et les commentaires. اذا ما بقى لي غير نقول لكم الى.